الحمد لله رب المجاهدين، رب الضعفاء والمساكين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله مولانا العظيم. أيها المسلمون والمسلمات، أيها الإخوان والأخوات، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، في هذه الأيام في الحزن والألم، تحت الإرهاق، تحت التشتت، إخواننا في فلسطين